السلام عليكم، أزول فلاون، toujours معكم ال voyage. اليوم ان شاء الله نحكي لكم على ال VFS هكذا، خاطش درت déjà vidéo. اليوم نعاود لكم على ال VFS. شغل بزاف يسقسوني، يقول لك VFS هذا واش شادين، واش ما شادينش. اليوم نوري لكم VFS هذا واش من les pays اللي راه حاكمهم هكذا، باش شغل واحد يكون عنده معلومه. انا شغل l'objectif تاعك شغل الناس يولوا هما يحوسوا شويه، خاطش يعيطونا في التليفون يسقسيك la question شغل ما كاش كاع منها هكذا خوتي، ويسمحونا يعني لا غال ما نقدوش يقولك VFS، est-ce que ال pays هذا مع ال VFS ولا مع ال TLS. Il faut حاجة سهله، دخل جوجل وحوس هكذا، y a pas de problème هكذا خوتي. هاي ندخلوا VFS، VFS Global، شنو هذا؟ vfsglobal.com هكذا. ندخلوا لل site هذا تاع ال VFS. هذا هو ال site تاعهم، تسمى ال site شغل كيما نقولوا général. واش كاين فيه هنايا؟ am uplink، شغل راك demander منين؟ من الجزائر، تسمى وراك تريزيتي. واش من les pays اللي رانا رايحة هنا؟ يخرجوك les pays اللي راهم يخدموا مع ال VFS هذو، les VFS راه تشد les demandes visa تاعهم. راك تشوف l'Australie، Austrie، هذا هي l'Autriche، كندا، la Chine، la Croatie، Danemark، la Finlande، فرنسا، la France، Germanie، l'Allemagne، la Grèce، la Hongrie، l'Italie، Malte، la Norvège، السعودية مع هذيك تاشيل واسمها VFS تاع تاشيل، حاجة واحدة اخرى كامل. المهم the Netherlands، ال Pays-Bas، la Hollande، l'Ukraine، United Arab Kingdom هي الامارات هكذا. الامارات هذا واش كاين؟ هذا هما les pays اللي شدتهم ال VFS Global. حاجة سهلة شغل capable نتوما تكونفيرميوها، تكليكي soi-disant على l'Australie هذا ويديك ال site تاع ال VFS les spécialement، ويعطوك les informations، ويعطوك كذا باه تشوف واش كاين واش ما كاش. شغل دوكا كيما l'Australie يشدو ال VFS، يشدو غير les empreintes، كيما كندا، خاطش la demande elle est en ligne هكذا خوتي. واش زيدو ثاني؟ وشنو Austrie هذا، l'Autriche، كليكي عليه وين راح يديك؟ يديك في ال VFS spécialement l'Autriche في الجزائر، ويقول لك هنايا prendre rendez-vous، réserver un rendez-vous. كيف تلحق لهنايا ما عندكش ال compte، دير news هذه تاع l'Autriche هكذا. زيد واش نزيد لكم ثاني؟ واش كاين؟ كندا رانا درنا عليها. La Chine، c'est un site en ligne، وشنو كي déposer في ال VFS، وين كان déposer la Turquie، donc la Turquie داتها ال Gateway. La Croatie c'est كيف كيف، هاي لك la Croatie. شو الحاجة يعني راني نشوف فيها، هذه هي les pays اللي يحكم. Book appointment اللي راه ماشي à l'aise في l'anglais دير français. Réserver un rendez-vous، يديك ال même، c'est le même كيما فرنسا، كيما الطاليان، كيما الالمان، c'est le même. هذا هو l'objectif تاع الفيديو هذا، خاطش يعيطوا لنا يقول لك اودي واش من les pays اللي شدتهم ال VFS. هذو هما les pays شدتهم ال VFS: l'Australie، l'Autriche، الكندا، la Chine، la Croatie، الدنمارك، la Finlande، la France، l'Allemagne، la Grèce، la Hongrie، l'Italie، Malte، la Norvège مع السعودية ولا ال Pays-Bas، ال Netherlands مع l'Ukraine مع الامارات. هذا هما les pays اللي شدتهم، و chaque pays وحده. كاين les pays اللي تعمر en ligne، بعد تروح VFS غير دير تبصم برك. كاين اللي تحت ال dossier version papier هكذا خاوتي. هذا هو l'objectif تاع الفيديو هذا، راني وريت لكم واش حكمت ال VFS comme pays اللي دومونديو هنايا les visas في الجزائر هكذا خاوتي. ايا السلام عليكم.